مساكم سعيد جميعا. عاملين ايه؟ النهارده احنا موجودين في كومباوند لونج ايلاند اللي هو موجود في محافظة مطروح، كمان اللي احنا عملنا عنه فيديو قبل كده وقلنا عنه ان هو قبليه بحر وبحريه بحر. ناس كتير جدا طلبت مننا معلومات اكتر لما نزلنا عنه فيديوهات وشرح لبعض الغرف اللي جوه. النهارده بقى احنا جايين في قلب الكومباوند اللي موجود في مطروح، وهنبدا نديكم بيانات شامله وكامله ووافيه عن الكومباوند. كمان هنزل لكم في الوصف الديسكريبشن ارقام التليفونات الخاصه بالكومباوند. النهارده يكون معانا استاذ محمود. منور استاذ محمود. يا اهلا بيك يا موندي واهلا بضيوفك الجميله. هيبدا يدينا الاول انطباعه الاول عن الكومباوند وفكره عنه. يا اهلا بحضرتك. احنا الفكره بتاعت القريه عندنا اسم المشروع بدايه اسمه لونج ايلاند. القريه عندنا هنا يعتبر مقامه على بحرين زي ما حضرتك قلت في بدايه الفيديو. بحريه بحر وقبليها بحر. بحبها قوي الجمله دي. مظبوط. دي حقيقه فعلا، ده توصيف فعلا مظبوط جدا. احنا القريه يعتبر مقامه على مساحه 12 فدان، بنينا على مساحه بنائيه بالظبط 25%. بقيه المساحه 75% مساحات خضراء وحمامات سباحه وخدمات داخليه، شوارع داخليه واسعه، باركنج. فده هنشوفه ان شاء الله مع بعض. احنا كل الوحدات عندنا تعتبر واجهه مباشره على البحر، سواء من ناحيه بحر يوري ترومل او من ناحيه البحر الكبير البحر المفتوح، يعني زي ما اهالينا في مطروح هنا بيسموه. ونطلع مع بعض نشوف المستوى الديزاين ومستوى التشطيب والمساحات المتوفره، وان شاء الله يعجبكم المشروع بتاعنا ان شاء الله. يلا بينا نبدا ناخد جوله كده من على البوابه من بره، نشوف الكومباوند فين الموقع بتاعه، وبعد كده نطلع كمان على جوه كده. الكومباوند ده جزء المحلات اللي موجود هناك اهو. كلام جميل. الرصيف طبعا هنا كبير جدا استاذ محمود. الرصيف هنا دي واجهات المول، ده مول تجاري ان شاء الله هيكون ليه شأن كبير جدا في مطروح، وهيكون علامه تجاريه راقيه جدا. هيبقى معظمه براندات. ودي اللي هي البحيره. بالظبط. دي البحيره بالظبط. ودي المحلات. طبعا انت قلت لي ان في باركينج للاماكن هنا من بره وكمان جوه. بالظبط. تعالوا بقى نبدا جوه، ناخد الجوله بتاعتنا من الداخل. دي البوابه. دي البوابه الخاصه بتاعه القريه، بوابه الدخول والخروج. البوابه هتبقى بوابه الكترونيه ان شاء الله. طبعا احنا داخلين دلوقتي على المدخل بتاعنا. لو حضرتك لاحظت واحنا طالعين على هضبه عاليه شويه. القريه هنا مقامه يعتبر على شبه جزيره. مستوى المنسوب بتاعنا حوالي 7 متر عن سطح البحر. فده بيأكد لحضرتك ان انت لو في الدور الارضي انت شايف البحر برؤيه كامله مباشره. كامله بالظبط. كل الوحدات هنا طبعا انا لما جيت المره اللي فاتت كانت تبقى ايه، شايفه بسين وبحر. مظبوط. ده حقيقي. احنا عندنا المشروع عباره عن مرحلتين. في مرحله اولى استلام فوري، دي جاهزه على الاستلام حاليا، واوريدي عندنا ناس ساكنه وعايشه. الميزه اللي انا عايز اوضحها لحضرتك ومشاهدينك موندي بخصوص القريه هنا، هي مش قريه مصيفيه بس. دي نقطه مهمه قوي. ودي اللي انا بخاطب بيه كمان اهالينا هنا في مطروح. القريه هنا تعتبر كومباوند سكني، لان هو في قلب المدينه نفسها، وفي نفس الوقت معمول بخدمات وليفل. كمان يعتبر اول كومباوند سكني في مطروح. بالظبط. وده يعتبر هيكون شغال معانا صيف شتاء. يعني احنا عندنا ناس هنا اوريدي ساكنين معانا كسكن كاقامه كامله. يعني احنا بنجمع ما بين الاثنين، ما بين الجزء المصيفي وما بين السكن الدائم. يعني تقصد من كده ان يبقى في خدماتك طول السنه شغاله طول السنه. بالظبط. ده الجزء اللي هو الاولاني بيبقى وحداتك كلها اهي حرف اليو. بالظبط. اوكي. وهناك دي اللي هي البحيره بتاعت رومل والبسين قدامنا. بالظبط. لو حبينا نشرح الوحدات اللي قدامنا دي اللي هو الارضي والثلاث ادوار. ده يعتبر الارتفاعات بتاعتنا ارضي وثلاثه. الارضي معاه جاردن خاصه بيه، ملكيه خاصه لملك الدور الارضي. وعندنا ارتفاعات اعلى شويه، اللي هو الدور اول علوي او دور ثاني علوي. الدور الثالث بس اللي بيتميز معاه الروف، زي الارضي بيتميز معاه الجاردن. فدي الثلاث نماذج اللي متوفره عندنا. ارض الجاردن. ستارت الاسعار بكام؟ هنا الاسعار عندي بتبتدي من 1,150,000. مساحات الداخليه 87 متر. الدفع المرحله الاولى الجاهزه دي بتدفع 50% دفعه تعاقد واستلام، و50% التانيين على 3 سنوات اقساط متساويه بدون فوائد. وتشطيب كامل سوبر لوكس. تشطيب كامل سوبر لوكس. دي تبقى الوحده اللي هي الارضي بالجاردن بتاعتها. دي الارضي بالجاردن. الجاردن بتاعته من اول لحد السور نوت. وليه كمان دخله دي دخله خاصه. دخله خاص من الارض لحد جوه. والميزه كمان عندك يا مودي ان عندك القريه هنا المساحات الجناين تعتبر صافيه. يعني ما شاء الله مساحه الجنينه كبيره جدا. اقل جنينه عندي 60 متر. تمام. بسلمها لك مزروعه. واخد بال حضرتك. وانت كمان لو وقفنا طلعنا مع بعض كده معايا دي دي بقى الوحده اللي هي الدور الارضي. دي الدور الارضي. لو جيت بصيت هلاقي البحر. البحر والبسين مع بعض. بالظبط. البحر والبسين ده الفيو بتاعك.
فانت متخيل بقى هنا احنا واقفين على الدور الارضي وشايفين البحر برؤيه مباشره. دي ميزه ان هي موجوده على هضبه عاليه. برافو عليك. كم متر مثلا ارتفاع من سطح البحر؟ 7 متر تقريبا. 7 متر. تمام. تعالوا بقى نبدا نروح نشوف وحده في الدور. الزون الثاني ناحيه البحر. الزون الثاني ناحيه البحر. اللي قدامنا دي بقى المرحله الثانيه، هي لسه بتتبني. الميزه دلوقتي ان احنا عندنا مرحله اولى، انا ممكن اتفرج على اي حاجه، نفس اللي هيحصل فيها هو اللي موجود في المرحله الثانيه. برضه الناس اللي هي عايزه تسكن فوريا او عايزه تاجل مثلا بتشتري معانا هنا كانفست كاستثمار، او مثلا بتشوف المشروع اوريدي قائم وجاهز، بتقدر تحجز معانا في المرحله الاولى. تسهيلاتها مريحه شويه، المرحله الثانيه سوري تسهيلاتها مريحه شويه وجاهزه على وحضرتك كمان انت بتخش المرحله الثانيه بتشوف نفس اليونت اللي انت بتتعاقد عليها في المرحله الاولى بالظبط، نفس كل حاجه. ده ميدان داخلي جوه المشروع. اللي انا عايز اشرحه لحضرتك بقى والمشاهدين عندك، انت متخيل التصميم المعماري بتاع القريه عامل ازاي؟ باركنج لكل وحدات، كمان الشارع واسع جدا جدا جدا. متاح مثلا الاطفال يلعبوا ويتمشوا الحاجات دي كلها. عندك ممشى وعندك مكان مخصص للعجل، هنا بتبقى امان سيفتي جدا للاطفال عند حضرتك وعلى اولادك، بتسيب ولادك يلعبوا بارتياحيه كامله. عندك امن وحراسه طول الوقت 24 ساعه موجودين جوه الكومباوند. دخول القريه وخروجها هيكون بليه اكسس خاص ليك انت واخد بال حضرتك، فهنا نسبه السيفتي بتاع الاطفال عالي جدا. بالنسبه للاطفال والعربيات وكوحده ليك انت تيجي مثلا لو انت موجود بره مصر وهتشتري حاجه هنا، بالنسبه لك امان لانه في خدمات امن وحراسه في المكان طول السنه زي ما اتفقنا في البدايه، وطول السنه، بالاضافه الى البراندات بتاعت الكافيهات والمطاعم اللي ان شاء الله هتبقى موجوده بره. دي بقى ارضي برضو بجاردن، دي مساحه اكبر شويه، يعني انت لو لاحظت هنا هتلاقي الجاردن بتاعتك كبيره شويه. يعني ده نموذج يعتبر اللي واخد الناصيه ده نموذج 3 غرف بالظبط، وفاتح طبعا الثلاث غرف كلهم فاتحين على الميه والبحر. تعالوا بقى يعني هنا عايزين نبص بصه مع بعض. ده الممشى الداخلي، ده الجزء الخاص بناحيه البحر المفتوح. بالظبط كده، قدام ده بحر مفتوح. لما احنا قلنا من شويه قبليها بحر وبحريها بحر، نقصد ان ده بقى ده الجزء البحري، البحر المفتوح. وكل الوحدات زي ما انتم شايفين كده الديزاين مصمم على حرف يو، تقدر تشوف منه البسين والبحر. هنبدا نشوف ايه دلوقتي. انا عايز اوري حضرتك بقى ومشاهدينك ادخلك جوه شاليه مفتوح متشطب، واحنا كمان عاملين حاجه جميله جدا، ان انت النهارده لما تيجي عميل معايا تيجي تتعاقد، انا بفرش لك الشاليه، مش بدولك بفرش، انا فرشه لك بحيث ان انت تخش تشوف الشاليه مفروش ازاي، تقدر تفرشه حتى ازاي تقدر التقسيمه جوه شكلها ايه. ده بلس ان احنا بنسلمه متشطب الترا سوبر لوكس كمان يعني. تمام، نخشوا مع بعض، يلا بينا. بيبقى الوحدات اللي احنا رايحينها دلوقتي دي اللي هي الدور تاني متكرر او اول متكرر. هنطلع دور اول متكرر نشوف الفيو بتاعه من فوق. تمام. ده ظهر العماره، عاملين مخارج خاصه للتكييفات، محدد لكل شاليه يقدر يركب 3 تكييفات. هو احنا ما بنسلمش التكييفات، بس انا في الديزاين عندي بحدد لكل غرفه التكييفات بتاعتها ماشيه ازاي، المخارج والكهرباء والحوامل بتاعتها، بحيث ان يبقى الموضوع سهل. وفي كل مبنى اسانسير. مظبوط بالظبط. تمام. زي ما حضرتك شايف. طبعا احنا لسه هنا فاضل لنا بعض الحاجات الفينش الاخير، زي مثلا السقف بتاعنا لسه هيتقفل، ففي بعض الحاجات في المرحله الاولى لسه في فينش اخير مثل الطرق الخارجيه دي برضو حبيت انوه عليها. ده النموذج المفروش والمتشطب. وده بقى اللي هو الجزء الايه، لو جينا دخلنا هنا كده هنشوف البسين والبحر، شغل فاخر من الاخر، والتراث كبير مش صغير يعني. التراث يشيل 4 كراسي، يشيل المرجيحه ويشيل الكرسي والدنيا تبقى تمام، يشيل انتريه كامل. تعالوا بقى ندخل بقى جوه ونشوف. ده بقى مطبخ اللي هو الامريكاني. هما ما بيسلمش كده، ولكن هو وريك ازاي تقسيمه الشقه، ان انت تقدر تستخدم المساحات فيها وما تبقاش ضيقه. دي ترابيزه السفره اهي
عايزه دي نموذج كده عاملينها كمصيفيه ايوه بحيث تستغل معاك المساحه كلها، وترابيزه سفره محترمه طبعا مش صغيره يعني. بالظبط. وادي المطبخ. ده المطبخ طبعا امريكان كيتشن، كل الوحدات امريكان. محدد لك اماكن التكييفات، مكان التلفزيون، الشاشه، انتريه. بالظبط. عندنا دش مركزي، يعني حضرتك حتى مش تفكر ان انت تركب طبق مركزي على طول، دش مركزي واصل لكل الوحدات. حمام وجزء الدش، انا بحب الجزء اللي هو بيبقى معمول من تحت ده. بالظبط. اعمل لك فاصل عشان ما تغرقش في معانا هنا غرفه ماستر بحمامها. الميزه بقى في الغرفه الماستر بحمامها ان انت تصحى من النوم عينك على ايه؟ على الجاردن على طول. بالظبط. ايوه. كمان في اوضه تانية وده برضو الدولاب. تعالوا برضو نروح نخش الحمام، مش هسيبه انا الحته دي اهو، كبير مش صغير. بالنسبه لتشطيب الحمام ده بيبقى عليكم طبعا. هو بس الفرش بس، الفرش الداخلي بس، البيبان الشبابيك كل ده عليكم. دي برضو الاوضه الثانيه اوكي، بيبقى فيها السريرين، يعني دي قلنا الماستر بالحمام اوضه النوم، ودي بتاعت الاولاد مثلا، دي تسريحه بالدولاب. كمان بقى بص بقى هنا ادي ايه البسين والبحر. الوحده دي كده مساحتها كام متر؟ دي مساحتها الداخليه 102 متر. عامله كام؟ التوتال عامله 1,600,000. قول التاريخ دلوقتي عشان ممكن الاسعار متغيره بعدين. حلو المعلومات. انه يعتبر احنا دلوقتي كام 8 1/9 هو دخلنا في 9 1/9/2020 بنسى نفسه في مطروح. لا الوقت هنا قاعد بسرعه. 1/9 بالظبط. 1/9/2020 دي الاسعار اللي لسه اخر ابديت، لاست ابديت لسه نازل لنا ان شاء الله الفتره دي. تمام. طب اقول لك تسهيلات المرحله الاولى يا ريت، بحيث برضو لو الناس حابين يعرفوا احنا هنقولها بقى في البسين والبحر والحاجات الحلوه اللي هناك دي. تسهيلاتنا عشان اتعاقد معاك في المرحله الاولى اللي لسه فيها بعض الوحدات موجوده متاحه، بندفع 50% دفعه مقدمه وبقيه المبلغ على 3 سنوات، اقساط متساويه بدون فوائد. يبقى 50% تعاقد. ستارت من كام بقى؟ ستارت المساحات هنا على البحر المفتوح 1,400,000. تمام. هيجي حد يقول لي طب انت لسه 1,600,000؟ لا، 1,400,000 دي مساحه اصغر من اللي احنا مصورينها دلوقتي. بالظبط. متوفره عندي هنا شاليه 1,400,000 على البحر المفتوح. تمام. ده بالنسبه للمرحله الاولى. المرحله الثانيه برضو نفس الاسعار، بس طريقه الدفع بتاعتها بتبقى مريحه شويه. بالظبط. تمام. بالظبط. تعالوا بقى نبدا نروح نشوف وحده بجاردن دور ارضي. يلا بينا. تعالوا بقى نبدا، هنجيب لكم الجزء الثاني من الشاليهات اللي هي على البحر المفتوح، او اللي هو الجزء اللي هو الارضي بجاردن دي. اوكي، بتبقى مساحتها كبيره، في منها بتبدا من كام متر اللي هي الارضي؟ انا عندي الارض هنا المساحات الداخليه بتستارت من 132 متر و136 متر. تمام. بيبقى 132 متر دي اللي هو مثلا لو اوضتين وصاله او ثلاثه، ولا كل الارضي ثلاثه؟ لا، في 2 وفي 3 مساحات متفاوته. تمام. تعالوا هنبدا نشوف واحده من الارضي ونبدا نشوف المكان عامل ازاي. هنبدا دلوقتي نشوف الجزء اللي هو ارضي بجاردن على البحر بقى مباشره. ده يعتبر اول نمره على البحر، اول صف على البحر المفتوح. البحر المفتوح. يلا بينا. ده اليو اللي هو على البحر المفتوح زي ما احنا شايفينه كده. دي الوحدات وادي البحر المفتوح. هنبدا بقى نروح هناك دلوقتي ونبدا نشوف الوحده شكلها هنا. بيكون بقى في مدخل خاص للوحدات اللي هي الدور الارضي، غير المدخل اللي احنا دخلناه من هناك طبعا اللي هو بتاع الوحدات المتكرره. يعني دي كده اهوت، ده الدخله، ودي الجاردن الخاصه بيه الشاليه بتاع الدور الارضي. دي الخاصه بالشاليه الارضي. طبعا ده يعتبر شاليه مساحته كبيره شويه، والجاردن بتاعته تقريبا حوالي 100 متر صافي. تمام. جنينه لوحدها 100 متر بلس الشاليه الداخلي. ده يعتبر اغلى حاجه عندنا في المشروع، اللي هي اول نمره على البحر بجاردن، هي والروف. دول يعتبر اغلى حاجتين. على بقى ايه يعني، ادخل انت الاول واشرح لي بقى. ده الجاردن اهو، ده التراس. هنخش من التراس على البلكونه مباشره. ده الريسبشن بتاعنا. الريسبشن بتاعك يشيل مثلا قطعتين بتاع مدخل للبوابه اللي هنا. المدخل الرئيسي بالظبط. عندك هنا المطبخ امريكان مع الريسبشن.
تمام. ده مستوى التشطيب اللي حضرتك بتستلم عليه. بتستلم بيه كده بالجبسون بورد بكل حاجه، بالاضاءه بكل حاجه. الفتحات الداخليه اللي انت شايفها دي عندك دش مركزي وصل الدش اهي. تمام. الدش المركزي بتوصل مجرد ما توصل الاستوديو بتاعك يشتغل معاك دش مركزي مباشره على طول. عندك هنا وصلات خاصه موجود في كل غرفه والريسبشن. نبدا بقى اول الغرف. دي اول غرفه، والنموذج ده عندنا 3 غرف اهو. بنطلع على البسين والبحر. البسين والبحر على طول. بالظبط. دي الغرفه الاولى ودي الغرفه الثانيه. برضه البسين والبحر والجاردن بتاعتك قدامك. والبحر. انت مش محتاج مراوح ولا تكييف. دي اللي هي الاوضه الماستر. دي الماستر بحمام. والحمام بتاعها برضه على البحر. يعني لك ان تتخيل انت بتصحى من النوم على المنظر ده مثلا كده. جيبها كده من هنا. ادي الحمام وادي الغرفه. مساحتها كبيره مش صغيره. تمام. وادي كده الغرفه الثانيه. هنقدر نفتح نفتح حضرتك ادي الغرفه الثانيه. تمام. ده المنظر كل للشاليه. ده يعتبر اكبر المساحات. ده اكبر المساحات. ده اكبر حاجه. دي 3 غرف نوم مقفولين بلس ان كل نموذج فيه حمامين. ده برضه فيه حمامين. تمام. التراث يبقى شايف فاتح على الجاردن بقى. على الجاردن على طول اللي بره. بالظبط. مستوى التشطيب ده نفس المستوى اللي انت بتستلم عليه. تمام. مراحل بقى السداد بقى. مراحل السداد تعالوا نقولها مع بعض هنا. دي بيكون فيها حمامين و3 اوض وتراث وبنستلمها ارترا سوبر لوكس. تمام. السلام عليكم وبركاته. بخصوص التصميمات هنا عندنا المرحله الثانيه بقى، بكلمك عن المرحله الثانيه. المرحله الثانيه نفس النموذج ده. في المرحله الثانيه بتدفع مقدم 15% وتقسط على 4 سنين ونص بدون فوائد. التوتال واحد. وبالنسبه لنا هنا بتدفع المرحله الاولى استلام فوري زي ما وضحت في بدايه الفيديو، بتدفع 50% وتقسط على 3 سنين لو عايز تستلم فوري. تمام. دي بالنسبه للتسهيلات بتاعتنا. اوكي. بس انا مشتاق حضرتك جدا. شرفتنا قعدتك معايا النهارده. دي حقيقه الشرف لينا. كانت جوله ممتعه داخل الكومباوند. يا رب كده نشوفه عامل بحسن دايما. نورتونا يا فندم. بشكرك جزيل الشكر. نورتونا اسموندي. نورتونا حبيبي. طيب. رعايه الله. الى اللقاء. زي زي ما شفتم كده النهارده دي كانت جولتنا داخل كومباوند لونج ايلاند، واللي هو موجود في مربع باب البحر، واللي دايما بنقول عليه قبليه بحر وبحريه بحر. من الكومباوندات الجديده ويعتبر من اول الكومباوندات اللي تيجي في مطروح اللي تشتغل بالنظام اللي هو طول السنه شغاله 12 شهر 24 ساعه خدماتك كامله مكمله. هنزل لكم كل البيانات في الديسكربشن الخاصه بالكومباوند، وكمان ارقام التليفونات الخاصه بالكومباوند. اتمنى يا رب يكون محتوانا مفيد وممتع وتكونوا استفدتم وقدمنا لكم محتوى جيد ينول اعجابكم ان شاء الله. اي حد بقى عنده اي استفسار او اي تعليق على محافظه مطروح بيبدا يرسلنا في تعليقات على صفحتنا على الفيسبوك موزيم مطروح، وعلى قناتي على اليوتيوب موزيم مطروح. بشكركم جدا. كان معاكم منى من مطروح، مع السلامه.